الرد على شبهة أين طلب المسيح العبادة. يكرر لنا الإخوة الأحباء المسلمين سؤال هو أين طلب المسيح العبادة؟ لأنه لو يوجد بشر من أنبياء الله هيقولوا اعبدوني. رغم الردود الواضحة القوية واللي أنا قلت أمثلة منها من شوية صغيرة وقلت أعداد كثيرة واضحة على هذا الأمر وتوضح ألوهية المسيح، إلا إنه بيكرروا الأمر ضعف. فيمكن أقدم أمثلة قليلة جدا من كثير جدا على سبيل المثال لا الحصر. لكن في البداية يمكن الإخوة المسلمين مش واخدين بالهم إن معنى العبادة في المسيحية واليهودية تختلف تماما عن معنى العبادة الإسلامي. إن هم عبيد وأذلاء وغصب عنهم، وحتى لو ما سجدوش لإله الإسلام ظلهم هيسجد، ولو رفعوا راسهم لإله الإسلام أثناء الصلاة هتتحول راسهم لراس حمار، والحاجات دي كلها. هذا الفكر غير موجود عندنا في المسيحية. فخلي بالكم بس، يمكن انتم مش واخدين بالكم، لفظ العبادة يختلف تماما في الفكر المسيحي واليهودي الكتابي بالكامل عن الفكر الإسلامي. يعني ايه عبادة؟ أولا العبد. كلمة عبد أو عبادة أو عبد في العبري تحت قاموس سترونج مثلا H 5647، الكلمة دي تأتي بمعنى يعمل، تطبيقها يخدم. يعني يبقى خدمة، سواء خدمة قيد أو خدمة تنفيذ أو خدمة إطاعة. قاموس براون يقول لنا الكلمة دي برضه معناها الآتي، إن هي يخدم آخر. فكلمة إن هو إنسان يعبد الله يعني إنسان بيخدم ربنا. فعبادة الله في معناها الكتابي في الكتاب المقدس هو العمل لخدمة الله. كانت في العهد القديم عن طريق تقديم العبادة والذبائح وخدمة الهيكل والمائدة وخدمة الطقوس وغيرها وحفظ الوصايا. معناها في الكتاب المقدس العهد الجديد في اليوناني في قاموس سترونج لاتريلو، وهتلاقوها تحت رقم G 3000، الكلمة دي تأتي بمعنى خادم أو وزير للرب أو ولاء ديني، يخدم ويقدم خدمة. هي دي معنى العبادة. قاموس ثاير اليوناني لنفس الكلمة يقول لنا الآتي: يخدم سواء مقابل أجر، يخدم إنسان الله، عبد لحر. في العهد الجديد تعني عقيدة، خدمة، عبادة، تقديم عطايا وعبادة لله. من قاموس الكتاب المقدس يقول هي عادة تكريم الإنسان وخشوعه والتعبير عن خضوعه لله أو الآلهة الذين يؤمن بهم. وقد وجدت العبادة من أن عرف الإنسان الله، ومنذ آمن الإنسان بالله أو بآلهة أخرى غير الله. فالعبادة تتنوع وتختلف حسب الزمان والأماكن. عشان كده قلت لحضرتك مفهوم العبادة مختلف ما بين الفكر المسيحي والفكر الإسلامي وحسب مفاهيم الشعوب وعاداتها. لكن الكتاب المقدس وصف نوعين من العبادة: أولهم عبادة الأوثان وما يرافقها من بناء المذابح وإشادة المعابد وتقديم الضحايا وإشعال النيران والرقص والغناء وغيره من الأفعال الوثنية. وعند العبرانيين أنفسهم أو عند جيرانهم في فلسطين وسوريا ومصر واليونان والرومان. أما النوع الثاني فعبادة الله الواحد الإله الحقيقي يهوى إلهيم. وقد كان اليهود يخلعون أحذيتهم وقت العبادة، هي عادة شرقية لا تزال طبعا أخذها الإسلام حتى الآن، ويطأطئون رؤوسهم ويحنون أجسادهم ويسجدون حتى تمس رؤوسهم الأرض. ولما جاء الرب يسوع المسيح بعض أتباعه قابلوا بنفس الطريقة. يعني إيه؟ علامة العبادة إن الإنسان ينحني يحني جسده لغاية ما راسه تلمس الأرض. ده معنى العبادة. نلاقي في العهد الجديد ده تم للرب يسوع المسيح لما سجد كورنيليوس لبطرس، ولكن بطرس رفض تماما لأن ده ما يصحش لبشر. في التراث الثقافي والفني للشعوب التي تجري فيه تلك العبادة، وهي في الوقت نفسه متأثر بتلك العادات وبذات التراث، لكن المسيحية حاولت أنها توضح أن العبادة أمر طبيعي وأن تزيل منها الشكليات المتكلفة. يعني العبادة في المسيحية هو الاقتراب من الله والاتصال به والتحاور معه.
يا اللي بتكتب لي يا الأستاذ على المايك، يا الأستاذ اللي بتكتب على التكست رجاء محبة ضيفنا العزيز احتملني لغاية ما أخلص إجابة وبلاش تشتيت، وردة لحضرتك. كويس؟ فالمسيحية هي العبادة دي حاجة قلبية أكتر منها أمور طقسية. والأمور الطقسية بعيدة عن غاية العبادة. فالعبادة مش بالمفهوم الإسلامي، هي شوية ركعات وكلمات محفوظة يكررها عابد إله الإسلام اللي يشعر بالذل أمام إلهه لأنه عبيده اللي خلقهم عشان يعبدوه بس وممنوع يرفعوا رؤوسهم. لا، في المسيحية العبادة هي خدمة الله وكلمته وأبنائه والخضوع له بمحبة والعلاقة معه. الرب يسوع المسيح وضح ان في مجيء الاول مش جاي علشان يعبدوه، ده هو جاي عشان يحررهم، هو جاي عشان يرفعهم من مرحلة العبودية الى مرتبة الاحباء. في انجيل يوحنا 15:15 والمتكلم هو الرب يسوع المسيح، بيقول للي بيؤمنوا بيه لا اعود اسميكم عبيدا. يعني هم قبل ما يقول لهم الكلام ده هم عبيده، لكن هو بيقول لهم من دلوقتي انا مش هقول عليكم انتوا عبيدي انيمور، خلاص لا اعود اسميكم عبيدا. الرب يسوع المسيح بيقول لتلاميذه للمؤمنين بيه للكثيرين اللي موجودين، بيقول لهم من الان انا مش هقول عليكم انتوا عبيدي اللي بتعبدوني، لان العبد لا يعلم ما يعمل سيده. أوضح لك العدد ده بلفظ إسلامي يمكن يتوضح أكتر. بيقول أن العبد لا يسأل عن أشياء إن تبدى له تسيئها. العبد لا يعلم ما يعمل سيده. واضح؟ المسيح بيقول أنا مش هسميكم عبيدي، لأن العبد ما يعرفش بيعمل سيده إيه وما يقدرش يسأله، لا تسأله عن أشياء. لكن المسيح بيقول أنا مش عايز دي، مش عايز طريقة العبادة دي، لكني قد سميتكم أحباء لأني أعلمتكم بكل ما سمعته من أبي. المسيح بيقول لهم أنا مش هسميكم عبيد بعد كده، أنا هسميكم أحباء، لأن عبيد الآلهة الأخرى ما يعرفوش بيعمل إلههم إيه، لكن أنتوا أنا قلت لكم كل حاجة. واضح؟ ورغم ذلك الرب يسوع المسيح قبل العبادة اللي هو معناها إيه؟ السجود والخضوع والاحترام والصلاة والطير من كل معاني العبادة، بأنهم يخدموه ويخدموا اسمه ويخدموا كلمته ويسجدوا له. ناخدهم واحدة واحدة من المعاني اللي فهمناها، إن العبادة هو السجود والخدمة وخدمة الكلمة والاحترام. أول حاجة خدمته. بعد الرب يسوع المسيح قال لكل عبيد، قال لهم أنا من دلوقتي مش هقول لكم أنتوا عبيدي، أنا هقول لكم بعد كده أنتوا حبائي، لأن أنتوا تختلفوا عن أي عقيدة تانية. أي عقيدة تانية العبد ما يقدرش سيده بيعمل إيه، ما يقدرش يسأله، لا تسألوا عن أشياء، أما أنتوا أنا بقول لكم كل حاجة. وده الاختلاف في المسيحية عن أي عقيدة تانية، وخاصة العقيدة الإسلامية. في المسيحية إحنا نسأل إلهنا زي ما قالنا في الكتاب المقدس في العهد القديم، هلما نتحاجج يقول الرب. فإلهنا علمنا إن إحنا نتحاجج معاه، نسأله، هو بيحب يجاوبنا زي أب بيحب يجاوب ابنه، مش زي متكبر ما بيحبش يجاوب حاجة. ففي إنجيل يوحنا إصحاح 12 عدد 26 يقول إن كان أحد يخدمني فليتبعني. هم من اللي كانوا بيتبعوه، هو اللي كانوا تلاميذ اللي آمنوا بيه، كانوا جايين عشان يخدموه ويقدموا له الخدمة، لأن واحد من شروط العبادة هي الخدمة. وحيث أكون أنا آسف هناك أيضا يكون خادمي، وإن كان أحد يخدمني يكرمه الآب. فالمسيح بيسمي اللي بيؤمنوا بيه لما بيخدموه دول خدامه. وأيضا الرب يسوع المسيح قبل السجود ليه في إنجيل متى إصحاح 8 عدد 2 وإذ أبرص قد جاء وسجد له قائلا يا سيد إن أردت تقدر أن تطهرني، يعني تشفيني. مع ملاحظة أن اليهود ما يقدروش يطلبوا من حد تاني يشفيهم إلا يهوى إلههم بس.
في إنجيل متى 9:18 وفيما هو يكلمهم بهذا إذ رئيس قد جاء، وده رئيس يهودي، فسجد له قائلا إن ابنتي الآن ماتت، لكن تعالى وضع يدك عليها فتحيا. بيؤمن بي إنه له قدرة على إحياء الموتى، ومش قدرة على إحياء الموتى يعني هيصلي لإلهه عشان يعمل معجزة، ده بيقول له أنت مباشرة وجيت سجد له هو. إنجيل متى 14:33 ودول تلاميذه. والذين في السفينة جاءوا وسجدوا له قائلين بالحقيقة أنت ابن الله. دول مش جم سجدوا له عشان صحاب ولا احترام، لا، ده سجدوا له واعترفوا به هو مين. في إنجيل متى 15:25 فأتت وسجدت له قائلة يا سيد أعني. أيضا في إنجيل متى 28:9 المريمتين وفيما هما منطلقتان لتخبر تلاميذه أن إذا يسوع لقاهما وقال سلام لكما فتقدمتا وأمسكتا بقدميه وسجدتا له. في إنجيل متى 28:17 ولما رأوه سجدوا له ولكن بعضهم شكوا. إنجيل مرقس 5:6 فلما رأى يسوع من بعيد ركض وسجد له. إنجيل لوقا 24:52 فسجدوا له، ده قبل صعوده مباشرة ورجعوا إلى أورشليم بفرح عظيم. إنجيل يوحنا 9:38 وده سجود إيمان وليس سجود احترام، عشان البعض يقول ما إبراهيم سجد، لا، مختلف. إبراهيم سجد احتراما للناس، إكراما ليهم في العادة الشعبية اللي موجودة. لكن في إنجيل يوحنا هذا الرجل سجد إعلانا عن إيمانه، مش سجد كاحترام. تلاقيها لفظا في يوحنا 9:38 فقال أؤمن يا سيد وسجد له. سجد له ليه؟ إعلانا عن إيمانه وتعبده وفعلا إثبات لصدق هذا الإيمان. طيب الشرط الثاني من العبودية اللي احنا فهمناها الخدمة، الشرط الثالث بعد الخدمة والسجود، الشرط الثالث انه يصلي له. واليهودي لا يصلي لأحد ولا حتى النبي إلا ربنا بس، ليهوى إلهين بس. ونلاقي في إنجيل متى 8 إنجيل متى إصحاح 7 بداية من عدد 21 المسيح بيقول في ناس كتير بتصلي لي لكن مش كلهم أنا هقبل. ليس كل من يقول لي يا رب يا رب، ده المسيح المتكلم، يدخل ملكوت السماوات، بل الذي يفعل إرادة أبي الذي في السماوات. كثيرون سيقولون لي في ذلك اليوم يا رب يا رب أليس باسمك تنبأنا؟ باسمك يعني هو اللي بيديهم القدرة على فعل المعجزات، وباسمك أخرجنا شياطين، وباسمك صنعنا قوات. أنا ما شفتش واحد مسلم باسم رسول الإسلام بيتنبأ، ولا باسم رسول الإسلام بيخرج شياطين، ولا باسم رسول الإسلام بيصنع قوات، ولا حتى باسم إله الإسلام، لكن نعديها. رسالة معلمنا بولس الرسول إلى العبرانيين 8:10 لأن هذا هو العهد الذي أعهده مع بيت إسرائيل. من المتكلم هو الرب يسوع المسيح على لسان معلمنا بولس الرسول. بعد تلك الأيام يقول الرب أجعل مواميسي في أذهانهم وأكتبها على قلوبهم وأنا أكون لهم إلها وهم يكونون لي شعبا. طيب زي ما قلت من شوية صغيرة، العدد اللي موجود في رؤيا يوحنا اللي هو في 1:8 المسيح الذي يقول أنا هو الألف والياء البداية والنهاية، يقول الرب يهوى. الرب اللي هو باليوناني كيريوس اللي هو ترجمة اسم يهوى في السبعينية. الكائن، والكائن ده هو معنى اسم يهوى. يهوى معنى العبري معناه الكائن، والذي كان والذي يأتي القادر على كل شيء. رؤيا يوحنا اللاهوتي 21:6 ثم قال لي المتكلم الرب يسوع المسيح قد تم، أنا هو الألف والياء البداية والنهاية
أنا أعطي العطشان من ينبوع ماء الحياة مجانا، من يغلب يرث كل شيء وأكون له إلها. واو. وهو يكون لي ابنا، ما قالش عبدا لأن ما عندناش المعنى العبودية الإسلامي، لكن أكون له إلها، والمتكلم هنا الرب يسوع المسيح، وهو يكون لي ابنا. طيب ما فيش عبد، لما عبدوه قالوا له يا إلهي أنا بسجد لك وبعبدك عشان أنت إلهي. في نلاقيها فين؟ في إنجيل يوحنا اصحاح 20 عدد 28. توما لما الرب يسوع المسيح ظهر له كانوا بيسجدوا هم للتلاميذ، توما أجاب وقال له ربي وإلهي، وهو يكلم الرب يسوع المسيح لما قال له علشان رأيت توما أمنت، طوبى لمن آمن ولم يرى. فتوما ساعتها قال له ربي وإلهي، وده إيه؟ بعد السجود، لأن توما ما كانش شافه لما ظهر للتلاميذ المرة الأولانية وقال لو ما شفتوش مش هؤمن، ولو وضعت الصباعي في آثار المسامير مش هؤمن. فظهر له المسيح وقال له ابقى مؤمن، فآمن وسجد له هو مع التلاميذ زي ما قريت لك من شوية، كل التلاميذ سجدوا له. ولكن توما مش بس سجد له، قال له ربي وإلهي، يعني بيسجد له وبيؤمن بيه إن هو رب وإلهه، فسجود عبادة. طيب شرط رابع حفظ الوصايا. الوصايا دي وصايا الله، حتى انتوا القرآن ما بتقولوش عليه ده كلمة محمد رسول الإسلام، القرآن انتوا بتؤمنوا ده إنه كلمة الله، صح ولا أنا غلطان؟ نلاقي إنه الوصايا دي وصايا المسيح. في إنجيل يوحنا 14:15 يقول إن كنتم تحبونني يا عبيدي، اللي أنا بطلت أقول عليكم عبيدي، بقيت أسميكم أحبائي وأبنائي، إن كنتم تحبونني فاحفظوا وصاياي. إيه ده؟ مش الوصايا الله بس، لا، ما هي وصايا المسيح، لأن المسيح هو الله الظاهر في الجسد، وتنفيذها. في إنجيل لوقا 6:46 ويقول لماذا تدعونني يا رب يا رب وأنتم لا تفعلون ما أقوله. لا، العبودية بتاعتي مش إن أنتوا تقولوا لي يا رب وتسكتوا، العبودية بتاعتي إن أنتوا تحبوني وتعملوا اللي أنا قلته لكم. اتباع طريقه في إنجيل يوحنا 10:27 خرافي تسمع صوتي وأنا أعرفها فتتبعني. تتبع المسيح. ايه ده؟ هي ما بتتبعش ربنا، ده بتتبع المسيح. لان المسيح هو الرب، هو الله الظاهر في الجسد. انجيل يوحنا 21:22 قال له يسوع ان كنت اشاء، المسيح اتكلم على ارادته، انه يبقى حتى ان اجيء فماذا لك؟ اتبعني انت. هذا المسيح يقول لهم يبشروا بيه، مش يبشروا بإله تاني. ليه؟ لأنه هو الله. في كورنثوس الثانية 4:5 فإننا لسنا نكرز بأنفسنا بل بمسيح يسوع ربا، ولكن بأنفسنا عبيد لكم من أجل يسوع. أيضا العبادة من شروطها إرضاء الإله اللي بيعبدوه في رسالة غلاطية 1:10 أفأستعطف الآن الناس أم الله؟ مين اللي يهمني إن أنا أكسب رضاه؟ الله طبعا. أم أطلب أن أرضي الناس؟ فلو كنت بعد أرض الناس لم أكن عبدا للمسيح. ده بولس الرسول بيعلن بوضوح إن هو بيعبد المسيح. بس خلي بالك في بداية العدد قال لا، أنا ما يهمنيش الناس، يهمني الله. ما يهمنيش أرض الناس، يرضي مين؟ يرضي المسيح. واو، يعني الناس لا، لكن استخدم مرة الله والمرة الكلمة المرادفة ليها المسيح، لأن المسيح هو الله. أقرأ لك العدد مرة تانية عشان تركز فيه أخويا الحبيب الضيف المسلم اللي موجود عندنا أو الضيوف المسلمين. أفأستعطف الآن الناس أم الله؟ أم أطلب أن أرضي الناس؟ فلو كنت بعد أرض الناس لم أكن عبدا للمسيح. شفتوا نصين العدد بيقول إيه؟ الناس الله، الناس المسيح.
خدمته في رسالة كولوسي 3:24 عالمين أنكم من الرب ستأخذون جزاء الميراث لأنكم تخدمون الرب المسيح. إيه رأيك؟ رسالة رومية 14:18 لأن من خدم المسيح في هذه فهو مرضى عند الله. ليه؟ لأن الله هو المسيح. بل أيضا تلاميذه كانوا يسموا نفسهم إن هم عبيده، ورسله كانوا يسموا نفسهم إن هم عبيده. في رومية 1:1 بولس يقول بولس عبد يسوع المسيح. يقول مين؟ المدعو رسولا المفرز لإنجيل الله، رغم ان الإنجيل ده هو إنجيل المسيح لأن الله هو المسيح. في رسالته لأهل كولوسي 4:12 يسلم عليكم أبفراس الذي هو منكم عبد للمسيح مجاهدا كل حين لأجلكم بالصلوات التي تثبتكم كاملين وممتلئين في كل مشيئة برضه الله. يعني عبد للمسيح عبد لله لأن المسيح هو الله. في رسالة معلمنا بطرس الرسول الثانية 1:1 سمعان بطرس عبد يسوع المسيح ورسوله. ايه ده؟ انت يا بطرس مش رسول الله؟ لا. ومش عبد لله؟ لا. انا عبد ليسوع المسيح لان الله هو الرب يسوع المسيح. فيقول عنه ايه؟ الى الذين نالوا معنا ايمانا ثمينا مساويا لنا ببر الهنا والمخلص يسوع المسيح. ويستخدم هنا الإضافة اللي هي التاء اليوناني اللي تعني تكميل المعنى. فيتكلم هنا على بر إلهنا اللي هو مخلصنا يسوع المسيح. طيب يمكن بولس وبطرس غلطانين. بعض نلاقي نفس الكلام معلمنا يهوذا في رسالته 1:1 يهوذا عبد يسوع المسيح وأخو يعقوب إلى المدعوين المقدسين فالله الآب والمحفوظين ليسوع المسيح. الله هو المسيح، عشان كده يهوذا عبد يسوع المسيح، أخو يعقوب عبد يسوع المسيح. فهل كل بعد ده هيكرر واحد السؤال ويقول أين طلب المسيح العبادة؟ أما اللي هيرفض بعد كل ده زي ما قلت قبل كده ده هيدينا دليل قوي جدا إن مهما اتقدمت أمامه أعداد واضحة جدا هو هينكر، لأن هو مش جاي ياخد أعداد زي ما بيدعوا ان هم عايزين عدد، لا ده هم جايين للإنكار والمقاومة. أتوقف عند القدر ده. أشكر حضراتكم جدا.